اليوم الجمعة هاي القوات الأمنية. روح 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 روح، افتح طريق يا ولد. سلم، جالس تصور هنا، ياخذنا من وراك. انت شاكو؟